السلام عليكم. هذه رسالة لخونا الركراكي مدرب المنتخب ديالنا، ولا جوار اللاعبين كاملين، ولا داك الناس اللي قلبهم كحل وباغي الخدمة في المنتخب. تنقول لكم اخوتي والركراكي خصك تستوعب داكشي اللي درتيه انت، راه افريقيا كاملة هادي 80 عام ديال اللعب، 80 سنة ديال مشاركة ديال الفرق الافريقية في كاس العالم، ما عمرهم وصلوا لهذا الانجاز السي الركراكي اللي انت درتيه. فهمتيني؟ هادي اول حاجة. وتجابهتي مع فرق كبار اللي كانوا شي وحدين كانوا تيحلموا غير يلعبوا معاهم، وهزيتي drapeau ديال افريقيا للفوق. فهمتيني؟ drapeau ديال افريقيا ماشي ديال المغرب، ديال افريقيا للفوق. وهاد المشاركة الاخيرة اللي شاركنا في كوت ديفوار كانت امتحان ماشي للمنتخب، للناس باش نعرفوا الصديق من العدو، وعرفنا الاعداء ديالنا اللي بانوا، اللي كانوا باغيين في المنتخب الخدمة، اللي كانوا باغيين الركراكي يطيح، بانوا في هاد كاس افريقيا. بانوا. حنا تنتقدروا الفريق ديالنا روح رياضية، عارفين مدرب دار اخطاء، المنتخب ديالنا ما كانش في المستوى اللي كنا تنطمحوا ليه، ولكن الحقد ديال ديك الناس هو زاد، لان فاش تكون ناجح راك تتكون الاعين ديال العالم عليك انت، راه ماشي غير افريقيا، اي واحد ناجح في هاد الدنيا تتكون عليه الاضواء وتتكون عليه الحظيه، كلشي حاضر باغي فيه الخدمة. دابا تنوجه رسالة ديال الكراغله، ماشي كلشي، انا عارف الشعب الجزائري، شفت الناس بسطاء تما، كاين الناس اللي هما قلبهم بيض، اللي تيامنوا بان حنا رحنا دولة وحده وقاسميننا غير اليهود والنصارى، بالناس اللي تيبغيو المغرب حنا عاوتاني اللي تنبغيوهم. وكاين واحد الفئة اللي محسوبة بين قوسين على الجزائر، ولكن هما ما محال واش يكونوا جزائريين. العروق ديالهم الا جيتي تقلب l'ADN ديالهم ما تلقاهم فرنسيين، ماشي عرب جزائريين. ما عمر المغرب والجزائر كانوا بهاد التفرقة اللي دابا راهم حنايا، ناضلوا بجوج، حنا الدول ديالنا ناضلوا بجوج، حرروا بلادهم بجوج. المغرب وقفت مع الجزائر، الجزائر وقف مع المغرب، واخا كان بعض الخلافات في السبعينات وكذا، ولكن حنا راه حنا خوت، ما تفرقناش شي حاجة، راه مصارن في الكرش وتيدابزو. ولكن في هاد الاواخر لقينا بلا كاين الحقد بزاف اكثر من القياس. المهم داك الناس اللي حرقوا التوني وداك الناس اللي خرجوا فرحانين، باش فرحتوا؟ علاش تحرقوا التوني؟ باش غتستافدوا؟ ما غتستافدوا والو، zéro. حنا المنتخب داكشي اللي وصل له نتوما عاد غتحلموا به. حنا افريقيا كيسانت افريقيا نخليوها لكم، بقاو نجيو غير نشاركوا بالدور الاول ونكوروا معاكم ونمشيو. حنا المستوى ديالنا طلع، بقاو نمشيو نلعبوا مع المنتخبات العالمية، وهكاس افريقيا عندنا غيكون في المغرب وان شاء الله يكون خير. تحياتي من هاد المنبر اللي تنهضر معاكم جميع الناس اللي الثقة ديالهم في المغرب، وحنا غنجددوا الثقة ديالنا في وليد الركراكي ان شاء الله، وغيزيد بينا للقدام، ومازال ان شاء الله الانجازات اللي غادي نفقسوا بها الاعداء الوطن والاعداء اللي باغيين في هذا المغرب وفي هذه البلاد الخدمة. وشكرا.